السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نهضروا فيه على لي زاجون ايكونوميك والانواع ديالهم والعلاقات اللي كيكونوا بيناتهم. اول حاجه نهضروا على لي ميناج. شنو هما لي ميناج؟ قال لك هو لونسومبل d'individus vivant sous un même toit et partageant des dépenses. Leur principale fonction est la consommation. قال لك لي ميناج هو مجموعه من الاشخاص او شخص واحد اللي كيكونوا تحت سقف واحد و كيشتركوا في النفقات لي ديبونس، وعندهم عاوتاني واحد لا فونكسيون ديال لا كونسوماسيون ديال الاستهلاك. يعني ممكن يكونوا فرد وممكن يكونوا مجموعه من الافراد. عندنا لاجون ايكونوميك الثاني هو لي زونتربريز نون فينانسيير. هما الا بغينا نقولوا هما الشركات اللي هما لي زونتربريز كيتسموا لي زونتربريز نون فينانسيير. هاد لي زونتربريز نون فينانسيير هما دي زونيتي دو برودكسيون، هما الشركات الانتاج دو بيان اي سيرفيس. لو ريفونو فيان دو فونت. هاد الشركات هاد لي زونتربريز نون فينانسيير هما هادوك الشركات اللي كينتجوا ياك والارباح ديالهم كيجنيوهم من دوك المبيعات، دوك لي فونت اللي كيبيعوا تما كيربحوا. هادو هما لي زونتربريز نون فينانسيير. لي زونتربريز نون فينانسيير هما الشركات، بحال نعطيو مثال بحال نيسلي، بحال الشركه ديال الحليب دانون الى اخره. عندنا عاوتاني لي زونتربريز فينانسيير. هاد لي زونتربريز فينانسيير هما لي بنك، لي زاجونس ديال لاسيورونس، وعاوتاني اسمح لي عاوتاني لي بنك فينانسيير. المهم بالنسبه لي زونتربريز فينانسيير هما لي بنك بحال البنك الشعبي التجاري وفا بنك، بحال سي اش الى اخره. وهاد لي بنك كي فينانسيير حيت كياخذوا الفلوس وممكن نمشيو عندهم نحطوا الفلوس ديالنا. وكاينين لي جازونج ديال لاسيورونس، هادو كيعطي كيامنونا كونتر لي ريسك. ملي كيكون عندنا شي ريسك ولا شي حاجه كيديروا لينا التغطيه ولا كيحميونا بحال هكا. المهم عقلوا على لي زونتربريز نون فينانسيير هما الشركات، ولي زونتربريز فينانسيير هما لي بنك الابناك. عندنا عاوتاني اجون ثالث هو انستيتيوشن بريفي سون بوت لوكراتيف. دونك لي انستيتيوشن بريفي سون بوت لوكراتيف. هاد لي انستيتيوشن بريفي هو المؤسسات اللي هما غير ربحيه بحال الجمعيات. قال لك هما سو سون جينيرالمون دي اسوسياسيون بروبوز دي سيرفيس مارشون اي نو مارشون سوفون غراتوي ا لور اديرون. هما بحال الجمعيات اللي هاد الجمعيات ما كيكونش ديما الاغلبيه ديالهم ما كيكونش عندها الهدف ربحي. ممكن قال لك ممكن يكون الخدمات ديالها ممكن يكونوا مارشون نو مارشون. شنو هما نو مارشون هما دوك لي سيرفيس اللي كيتباعوا. نو مارشون هما لي سيرفيس اللي هما غراتوي. دونك سيرفيس مارشون هما لي سيرفيس اللي كيتباعوا، و نو مارشون هما دوك اللي ما كيتباعوش، هما لي سيرفيس غراتوي. عندنا اجون رابع هو لي زادمينستراسيون بوبليك. لي زادمينستراسيون بوبليك هما دوك المؤسسات اللي ديال الدوله. leur principale fonction est de produire des services non marchands aux autres agents économiques et la redistribution. هما المؤسسات ديال الدوله اللي كيعطيونا الخدمات ديالهم اللي هما غراتوي لتوت لي زاجون اللي قلنا الفوق. يعني اللي كيعطيو الخدمات ديالهم لي ميناج، كيعطيو الخدمات ديالهم لي زونتربريز نون فينانسيير، وكيعطيو حتى الخدمات ديالهم حتى لي زونتربريز فينانسيير، وعاود حتى لي انستيتيوشن بريفي اللي هما بطبيعه الحال لي انستيتيوشن. وهذا هادو هما لي زاجون ايكونوميك، وهادو عندهم واحد العلاقه
او كي ترتبطوا بيناتهم عن طريق مجموعه من الروابط. نعطيو مثال بحال هاد الروابط. هاهم هادو. قال لك لي ميناج لي زونتربريز لي سوسيتي فينانسيير اي لي ادمينستراسيون. وتزاد عندنا عاوتاني واحد لاجون ايكونوميك اللي هو لو ريسك دو موند. هاد لو ريسك دو موند هما هادوك الحوالات اللي كيجيونا من برا، ممكن نخرجوهم ممكن ندخلوهم. دونك لي زيكسبورتاسيون او بيان لي زامبورتاسيون. دونك نشوفوا العلاقه بين هاد لي زاجون ايكونوميك اللي كيكونوا لينا واحد لو سيركوي ايكونوميك. عقلوا على هاد لو كونسيبت. لو سيركوي ايكونوميك كيكونوه لينا بحال قلتي واحد السيركوي، كيكون بيناتهم واحد السيركوي بحال لي ميناج مثلا. لو سيركوي بين لي ميناج و لي زونتربريز ان لي ميناج كيعطيوهم لو طرافاي بحال قلتي. الناس كيمشيو يخدموا في لي زونتربريز وكيعطيوهم عاوتاني ممكن ياخذوا من عندهم لي بيان اي سيرفيس، كيشريو من عندهم لي بيان اي سيرفيس، كيشريو من عندهم لي برودوي ديال لي زونتربريز. باغ كونطخ لي زونتربريز كتعطيهم السالير لهذوك اللي كيخدموا من عندها، وكتعطيهم دوك لي بيان اي سيرفيس اللي شراو من عندها. دونك العلاقه بين لي زونتربريز و لي ميناج هي هذه. نشوفوا دابا العلاقه بين لي ميناج و لي سوسيتي فينانسيير، يعني لي بنك. العلاقه بيناتهم ان لي ميناج كيمشيو كيحطوا فلوسهم في لي بنك اللي هما لي بلاسمون. و باغ كونطخ لي سوسيتي فينانسيير كيعطيو لي ميناج، ممكن يعطيوهم دي كريدي، لي كريدي اللي هما لي بري لي كريدي، زائد بطبيعه الحال كيحسبوا لهم لي زانتيري. دابا نشوفوا العلاقه بين لي ميناج وبين لي زادمينستراسيون اللي هما بوبليك ديال الدوله. شنو هما العلاقه بيناتهم؟ العلاقه بيناتهم انهم لي ميناج كيعطيوهم لي بريليفمون اوبليغاتوار اللي هما دوك ضرائب. لي ميناج كيعطيو الضرائب لي زادمينستراسيون بوبليك، ولي زادمينستراسيون بوبليك تيعطيو لي ميناج لي سيرفيس اللي هما غراتوي بحال لي سيرفيس لي بريستاسيون سوسيال نو مارشون او لي سيرفيس نو مارشون اللي هما الخدمات بحال المقاطعه، بحال اي ادمينستراسيون بوبليك بحال اش كيقول لي لا سي ان اس اس، بحال بزاف ديال لي زادمينستراسيون بوبليك بحال المحافظه بحال. المهم كتجي عندهم كيعطيو ليك سيرفيس غراتوي سميتو. اما بالنسبه اش كيعطيو الميناج لي زادمينستراسيون كيعطيوهم الضرائب بحال الضرائب بحال تيفيا الى اخره. بالنسبه لي زونتربريز العلاقه بينها وبين لي سوسيتي فينانسيير انها لي سوسيتي فينانسيير كتعطي لي كريدي افيك انتيري للشركات، والشركات ممكن يحطوا من عندهم الفلوس ديالهم، يعني ممكن يفتحوا لي كونط ويحطوا عندهم فلوس ديالهم لي بلاسمون كيتسموا لي بلاسمون. العلاقه بين لي زونتربريز و لي زادمينستراسيون هي نفس العلاقه تقريبا بين لي ميناج و لي زادمينستراسيون بوبليك، اللي هي لي زادمينستراسيون بوبليك كيعطيو لي سيرفيس ديالهم لي زونتربريز، اما الشركات كيعطيو لهم الضرائب بحال قلتي. لي زادمينستراسيون بوبليك كياخذوا الضرائب من عند الشركات، الضرائب اللي هما ليير ولياس الى اخره. وهذه امبوسيون بالنسبه لهاد لي زونتربريز كياخذوا من عندهم لياس اللي هما امبو سور لي سوسيتي. تقريبا هضرنا دابا على العلاقه بيناتهم. وبالنسبه لهاد لو سيركوي ايكونوميك كاين العلاقه بينه وبين الخارج اللي هو لو ريسك دو موند. اننا كنديروا التصدير، و الا بغينا شي حوايج من برا مثلا كديروا لامبورطاسيون. هادشي اللي كان في هذا الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم، ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.